अंजमन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। फरहान वसीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व कज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसता लितकूनु शुहदाअ अलन नास व यकूनर रसूलु अलैकुम शहीदा। रईसल हफ़्लिल करीम वद्दुयूफ़ुल अकारिम वल्मुस्तमिऊनल किराम, मौदूअ खुतबती मअकुमुल यौम दौरुल उम्मह फ़ी क़ियादतिल आलम। अय्युहल इख़वान, ला बुद्द मिन इल्क़ाइ नज़रतिन तहलीलियतिन शामिलतिन अला तारीख़िल बशरिय्यह व ला बुद्द मिन मारिफ़ति दौरिल अंबियाइ वर्रिसालात फ़ी हरकतित तारीख़ व मसीरतिल बशरिय्यह व दिरासतुहु दिरासतन इल्मिय्यह तक्शिफ़ लना हक़ीक़तन कुबरा फ़ी हयातिल इंसान व हिय अन्नल अंबियाअ हुम सुन्नाउत तारीख़ وأنهم كافحوا الظلم والفساد والطغيان على مر العصور، فهم دائما يمثلون خط العدل والاستقامة والدفاع عن الإنسان المظلوم. لقد سعى الأنبياء لأن يجسدوا كلمة الله الهادية حياة وحضارة ومنهجا وثقافة على وجه الأرض، لينعم الإنسان بالحب والسلام والوئام، فإن الأمة الإسلامية تمثل الامتداد الرسالي والحضاري لحركة الأنبياء والرسل. أيها الإخوان، اسمعوا قول الله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فها هو القرآن يقرر مهمة الرسول والذين اتبعوه وساروا على نهجه، وهي الدعوة إلى الله وحمل الرسالة وقيادة الإنسانية. إن هذا هو السبيل وليس غيره، هو السبيل الذي سار فيه الأنبياء جميعا. اذكروا قول الصحابي ربعي بن عامر حين قال مجيبا لسائل سأل: ما جاء بكم؟ فقال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. إن العالم اليوم بحاجة أكثر من أي يوم مضى إلى رسالة الأنبياء وإلى دعوة الأنبياء، ولذا يجب على المسلمين أن يعرفوا موقفهم من حركة التاريخ وأنه موقع القيادة والريادة. أيها الإخوان، إن رسالة القرآن يجب أن تقود البشرية كافة من أقصى الأرض إلى أقصاها ومن مشارق الأرض إلى مغاربها، وإن أمة القرآن يجب أن تكون أمة شاهدة على الإنسانية كلها لكي تمثل دورا قياديا وتمارس عملا رساليا. فعلى أبناء هذه الأمة البيضاء وحملة هذه الرسالة المستنيرة المشرقة أن يتبينوا هذه الحقيقة القاطعة، فينبذوا خلافات ونزاعات وراءهم زهرية، ويوحدوا صفوفهم ويكونوا قوة واحدة. وعليهم جميعا في كل أرجاء الأرض أن يفكروا لعمل إسلامي موحد يجمع صفوفهم ويوحد كلمتهم ويوجه طاقاتهم لمواجهة التيار الجاهلي الجارف لتكون كلمة الله هي العليا. أيها الإخوان، مجال القيادة البشرية ومجال قيادة الإنسانية إن تخلى عنه المسلمون فالله هو الغني الحميد، لا يحتاج إلينا. اعلم هذا جيدا: إما أن تثبت فيستعملك ربك، وإما أن تضيع أنت فيستبدلك ربك، وإن تتولوا يستبدل
قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.